وعليكم الخوت الحباب، كلشي مزيان، كلشي بخير. جبرتوني عملت واحد الجارية في الجهة د بلايا. كما كتشوفوا بلايا هي هادي، لا منظر الصراحة خاوية على الصباح، 7 الصباح خاوية. دي عيني كتكون الدراري كتريض، هي اللي كتعود دابا في هاد الساعة هادي نبحر. الدراري اللي كتريض اللي كتعود نبحر في هاد الساعة هادي. جبرتوني على الصباح، انا دابا في بلايا حاليا. انا عملوا واحد الحصة ديال الرياضة، واحد حصة ديال الفيزيكا. تابعوا معنا الفيديو من الاول حتى الاخر الخوت. الخوت الجو مزيون، بحر نقي، هيداك بنادم كيعوم على الصباح. دي عينك لا جو واعر الصراحة من هاد الجهة، وعندك من هاد الجهة، هاد الجهة عامرة شي شوية. هادي بلايا طنجه كما كتشوفوا. انا جبرتوني على الصباح، هوت كانت ريت بحر زربيه كما كتشوفوا، بحر واعر زربيه. بلايا جهة مالاباطا خاوية، الدنيا كتصفر، الدنيا خاوية صراحة واعرة. انعملوا شي حصة ان شاء الله نفوقي تما، على حساب ما كايناش الناس بزاف تما نعملوا شي حصة نفوقي ان شاء الله بحول الله، اولا نعملوها هنايا حوالي. المهم اما فوقي ولا هنا، المهم نعملوا شي حصة تكون واعرة ان شاء الله. كما كتشوفوا قهوة باروناما هي هذه اللي ما كيعرفهاش، هذه هي قهوة باروناما على الحاشية ديال الواد. انا حداها كاينه المجمع في كيكريو ضحى، وكاينه ماريبونيو كما كتشوفوا هو قدام، وانا في الاتجاه هذا قبلت منار. جبرتوني انا ماشي حصة هنا تكون واعرة وغادي نمشي. من جبتها من العوامه، جبتها كنجري من العوامه، من العوامه حتى هنا جبتها كنجري، من العوامه حتى بلايط طنجه كنجري. عملت حصة رياضية اليوم، اليوم غنجغم في بلاي ان شاء الله. اليوم جبرتوني غنجغم في بلايا. غنعمل الحركات ديال الجيمباز، حركة ديال الكيك بوكسين، شوية traction، فيزيكا، شوية الفسيخ. غنتحرك مزيان حيت اليوم الحاد، اليوم الحاد كلشي كيخرج يتريض، كلشي كيخرج يلعب كره. ما كتجبرش بنادم خاص اللي كيعوم، غير اللي كيلعبوا الكره كيتريضوا باش كيصطابوا بحر، فهمتي؟ كيكون بحر خاوي، بحر ملي كيكون بحر خاوي كتصطاب العوم، فهمتي؟ الخوت راكم مزيانين بخير، كلشي هو هذاك. جبرتوني عملت واحد الحصة في الجهة ديال البلايا. دابا جبرتوني كنت غنقطع الواد، جبرتو عامر، غنقطع على قنطرة كما كتشوفوا، راه هي قنطرة، غنقطع منا باش غنتغيط في جهة اخرى. كما كتشوفوا تما بانت لي ديك المساحة خاوية فيها شي الناس، بلاصة اخرى كان فيها الندم، الندم كيجي رياح يتبحر وانت كتريد، ما جبتهاش. جبرتوني غنمشي من وجهه اخرى تما غنتريد ان شاء الله، غنعمل شي حصة. جبرتوني غنعمل شي حصة، غندور غايد على قنطرة، غندخل للتشالي تما كيبان لي خاوي التشالي، غنعمل فيه شي حصة ان شاء الله. جبرتوني قربت من ديك البلاصة، باقي غندور على قنطرة. احسن حاجة هي تخرج في الصباح وتريني وموراها عاد تفطر، احسن حاجة. بنادم اللي عنده الوقت، بنادم اللي خدام ما عنده ما يعمل. بالنسبة للنادم اللي ما خدامش يخرج على الصباح يمشي جريه يتريني عادي يجي يفطر. الا بغيتي الجسم ديالك يكون نقي ومزيان، جسم نشيط، هو تتريني عاد مشي يفطر. كما كتشوفوا راني وصلت القنطرة. يلا السلام عليكم. الخوت، واش la famille كلشي مزيان، كلشي بخير؟ بحال كتشوفوا خاوي، الجو مزيون الصراحه. هودنا على الصباح، تريدنا، ما جبرتي كيفاش نصور. انا كنتريني وانا كنصور، ما جبرتي شكون اللي صورني. عملت vlog غير هيدا. الرياضه، بان الرياضة راه تغيرت، تحركت شي حاجه. خدمنا اليوم الكرش، خدمت الكرش، جريت، خدمت شوية traction. دابا جبرتوني غنمشي نفطر، غنمشي نفطر في واحد الملبانه. غادي نمشي دابا نفطر ان شاء الله في واحد الملبانه هي كاينه راه. من بعد غنرجع نبلايا، غنضرب شي تبحيره، غنضرب شي تبحيره وغنشد الطريق من الدار. السلام عليكم، خليكم مع فيديو من الاول حتى الاخر. يلا السلام. الخوت، هذا هو الفطور ديالنا، هو هذا كما كتشوفوا: قهوة بالحليب، خبيزه فيها الجبن عربي وبيضه، واحد القطيطه مسكينه حتى هي خصها تغدى. ايوا تغدى، ايوا تغدى. مش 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 كل حتى هي خصها تفطر، مسكينه شبعانه. قطيطة مسكينة خصها تفطر. كما كتشوفوا الخوت، مشيت باش نفطر ياك، مشيت فطرت في ملبانه، الحمد لله فطرت مزيان، شربت الماء. جيت باش نجي نعوم في البحر، جبرت البحر هايش، واحد الموجه كضرب بالجود والجو في شكال مخسر. كان قبيلة تيزربيه، كان بحر قبيلة تيزربيه، دابا البحر ولا هايش بزاف. دي عينك شفتي هاد الماء، البحر ولا هايج، ما عندكش حتى فين تعوم. قبيلتي كانت زربيه، سبحان الله، والله العظيم. قلت غنضرب شي عومه هيدايا نعوم كدا. دابا دي عينك بحر هايج شي حاجه. جبرتوني في جالس، جالس في الحجار مريح، كان تكونسونطري مع البحر. تريت شويه، عملت فيزيكا، تسخنا شويه، بدلنا الروتين. الحمد لله على كل حال. اللي مريض الله يشافيه، واللي فاقر الله يرزقه. ايوا الله يسهل على كل واحد وصافي. السلام عليكم. السلام عليكم، واش الخوت هانيين؟ معكم نجيم لانه من مدينة طنجة. كما كتشوفوا الخوت، انا حاليا دابا في مالاباطا، كما كتشوفوا في واحد الجريدة. عملت واحد الجالية في الصباح مع ديك 7، عملنا واحد ال footing في الجهة د بلايا. جبرتيني في الربيع دابا حاليا، جالس قبيلة فطرت، عاو رجعت نبحر، ضربنا بواحد التبحيرة واعرة. جبرتوني دابا كنتشمش باش غادي ننطلق ان شاء الله، غنطلع بحالي للدار. Let's go، هيا بينا.